خاوتي السلام عليكم. شتي الجامع هذا تاع لامبيريدي راهو عباد اللي لداخل موتى، شت قلوبهم كحل، ما يشتيوش خير الناس. اخاوتي، لا اله محمد رسول الله، وكيلهم ربي، والله يصدقوا عند ربي، والله ما تسمح لهم. يا اعداء الله، يا منافقين. ندوب الحمد لله، نقوم الصلاة، نقوم الصلاة. انا ما نقومش يهودي انا ولا ماسوني ولا مشي هو انا الشيخ باش ما نقوم الصلاة. لمبيريدي قلت قوم الصلاة، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. جامع مدايرينه غير الشياب اللي قلوبهم كحل، واني نهضر في بيت ربي. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم اللي يدخل في الحكاية هذه ومخلول عليا. والحمد لله راني متزوج وصغير، على بالي باللي الشيخ كان قطع عباد انا ما حملونيش، فهمت؟ وهذه شت هذا نداء، نداء راح نقوله لكم ونقولوا للناس الكل، ودرك نبارطاجيها الشيخ. والله العلي العظيم غير تسلكوها غاليه. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. راني قلت لك، والحمد لله شتي واحد كيكون قلبه مليح، الحمد لله ما شو نفلسوا ونعاودوا نرجعوا للطريق، فهمت؟ تعباوك الشيخ بلا، فهمت؟ جاي لنا انا تكونفليني، انا ما تكونفلينيش الشيخ، وبيناتنا ربي، وحسبي الله ونعم الوكيل. كاين ناس لهنا كانت تسرق، تاكل في عرق الناس، ويقوموا الصلاة ويصليوا، فهمت؟ وصلت عندي انا ولات حرام في بيت ربي. انا ما ضيعتش الهضرة ولا راني نهضر، راني نعبر على شعوري انا. واش كاين من الاخر؟ لامبيريدي هذه بلاد الظلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتي، أنا هدرت كلمة حق في الجامع، حاجة اسمها أنا تبت نصلي منا، قمت الصلاة ولا ولي هاك، ودركم راحوا يشكيو بيا وراح يوليو ضدي اللي قلوبهم كحل، فهمت؟ شتي إذا رحت الحبس والله ماني نسامحكم يا رخاص، يا اللي مش متربيين، يا أعداء الله، تلعبوها تصليوا وانتم منافقين، ما تشتيوش خير الناس. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم يا رخاص.